السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. لاول مره غتدخل عندي القناه كنقول لها مرحبا بك، الف مرحبا. ما تنساش تشتركي في القناه وتفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد. اليوم بغيت نوجد واحد الحسوه، يعني بواحد الطريقه اللي كتعالج السعال او البرد او الكحه كما كنقولوا. الكحبه يعني الناس اللي كيشربوا الدواء بزاف ديما وما كيقضيش ليهم حتى حاجه. فهاد الوصفه مجربه، يعني جربتها الام ديالي وهي اللي قالتها لي وقلت نشاركها معكم. اول حاجه كان درت الماء هنايا في الكوكوط او القابيله كما تبغيو. حكيت فيها البصله ويعني ودرت فيها الزيت وغندير فيها ودرت فيها الملحه وغندير واحد شويه البزار. وكل واحد كيفاش كيوجد طريقته، كيفاش كيوجد الحسوه البيضاء. انا نوريكم طريقتي اللي كنوجد بها الحسوه. المهم قلت لكم انا درت الماء، حكيت فيها البصله ودرت معاها زيت الزيتون والملحه والابزار وخليته حتى يغلى. المهم ملي كيغلى هنايا نقرب الكاميرا، ملي كتغلى الماء كنكون موجده هنايا البلبوله. انا عندي هذه البلبوله صراحه كنشريها من عند الجزار، فيها الحبيبه ديال القمح كتعجبني ومزيانه. حتى البلبوله اصلا الناس يفطروا بها الصباح راه مفيده للصحه. فمن هنا غادي ندير الحسوه الطيب. اول حاجه قلت لكم الماء ملي تيغلي كنرمي فيها البلبوله او سميتو كتطيب، يعني نحركها هكايا وتحاولوا تنقصوا عليها البوطه ملي بدا تغلى باش ما تفيضش. ومن بعد راه كتبدا تطلع واحد الكشكوشه بيضاء راه كتبداو تحيدوها. المهم غادي نستمر على هاد الطريقه حتى طيب الحسوه ونتلاقاو من بعد باش نوريكم اش غنضيف عليها باش تكون مفيده ان شاء الله. المهم انا غنكملها ونتلاقى ان شاء الله معكم باش نوريكم الحسوه ملي غطيب. يعني هذه حاجه اللي بسيطه ومفيده للصحه. يلا نتلاقاو من بعد ان شاء الله. هانتو كما كتشوفوا دابا كتطيب وكتكون هاد الكشكوشه راه كتحيدوها بمغرفه. مزوله هكا هنا نخلي الحسوه طابت وبطبيعه الحال غنزيد عليها الحليب وكل واحد كيفاش كيبغيها. اللي عنده الحساسيه من الحليب راه بطبيعه الحال ما غاديش يزيد الحليب، فانا غنزيد القياس تاع الحليب. ونخليها حتى تغلى شويه وغادي نطفي عليها. غنخليها طيب شويه. وفي هذه الاثناء غادي غنشكر كل الناس اللي يعني اللي سميتهم اللي شجعوني. غندور الكاميرا باش تشوفوني ولاتي. غنشكر كل الناس اللي شجعوني واللي دعموني وكنقول لكم شكرا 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 لكم بزاف بزاف. وكنتمنى قناتي تكون في المستوى، يعني راها في البدايه ديالها كنتمنى تكون في المستوى ان شاء الله. وما نبخلش عليكم يعني بداك الشيء اللي كنقدم لكم. وبالنسبه لهاد الحسوه راه قلت لكم يعني وصفه فعاله جربتها الوالده ديالي وغنجربها اليوم. انا طيبتها دابا ولكن ما غناكلها حتى الليل، يعني من بغي ننعس عاش غنشربها ندير معاها الثومه وشويه الخرقوم وسميتو. غنكتبها لكم في صندوق الوصف، يعني الثومه والخرقوم البلدي والكمون وزيت العود وتشربوها قبل ما تنعسوا باش تكون فعاله وتداوموها يومين 3 ايام ان شاء الله. وانا غطيب الحسوه ان شاء الله ونتلاقاو من بعد باش نوريكم الشكل ديالها في الجبيبيه. انا كيما كتغلى يعني الحليب صافي كطفيو عليها، تخليوهاش تغلى بزاف بزاف. غنزيد عليها واحد شويه الزعتر، انا كتعجبني الزعتر في هذه الحسوه.
كتعجبني الزعتر. صافي وغنطفي عليها ان شاء الله، ومن بعد نقدمها لكم في الطبق، يعني في الجبانيه. تلاقاو من بعد البنات. كما غنوريكم البنات، غادي ندير الحسوه هنا في الجبانيه. نديرها هنا في الجبانيه، وغندير عليها شويه الكمون. تديروا الكمون وكديروا شويه الخرقوم، هذا الخرقوم البلدي شويه، يعني راس المعلقه هكايا. وكديروا فيها زيت زيتون، واحد درعه زيت زيتون. وغندير فيها الثومه، يعني هاد الثومه غادي نقيها ونغسلها ونحكها فيها، وتشربوها منين تبغيو تنعسوا. يعني الواحد ملي يبغي ينعس يشربها، ونيشان الماء طايح ينعس. نقلب على واحد الحكاكه، تحكو كدريس الثومه فيها. وتحركوا هكايا. انا دابا جربتها نوريها لكم، ولكن انا صراحه غنشرب هاد الجبانيه، وفي الليل عاوتاني غنشرب جبانيه واحده. انا اصلا خصكم تشربوها وما يعني تنعسوا. ندوقها ونرد عليكم. زوينه والله، الا فنه صراحه، غزاله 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 والله، بنينه. جربوها باقي خونا، ونتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، وتكتبوا لي في الكومنتير واش وافقتكم ولا لا. المهم شكرا لكم البنات على يعني اشتراكاتكم عندي في القناه، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامه.